الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا فضل الهادي صاحب. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من حافظ فضل منان صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا جهانزيب صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من زوار أحمد صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا فضل الهادي صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا محمد شفيق صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا إنعام الرب صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مفتي فيض الرحمن صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا عبد الباعث صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا بلال صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مفتي عطاء الله صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من حافظ ظهور أحمد صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من مولانا سيد محمد صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول من مولانا حمد الأحد صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول من بدر الأحد صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من حافظ إسحاق صاحب يستشفع بك إلى ربك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله من حافظ فهد صاحب يستشفع بك إلى ربك.